السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتستمر الهند بشكل رسمي وحكومي الإساءة للإسلام والحرب ضد المسلمين والتضييق عليهم. طلع علينا المتحدث الرسمي باسم الحزب الحاكم في الهند بيسب النبي صلى الله عليه وسلم ويتهمه باغتصاب السيدة عائشة رضي الله عنها وأرضاها. فكتب على صفحته في تويتر سؤال وفيه سأل النبي صلى الله عليه وسلم، يزعم فيه ان زواج النبي صلى الله عليه وسلم من عائشة رضي الله عنها كان اغتصاب لانها بنت 9 سنوات. وبغض النظر ان هو ما قالش كده عن النصارى، في حين ان السيدة مريم اللي هي بالنسبة للنصارى الله، على الاقل خالص بالنسبة للكاثوليك والارثوذكس، اتجوزت وهي عندها 12 سنة ليوسف النجار اللي اتجوزته كان عنده 94 سنة. لكن بغض النظر هم مش بيتشطروا إلا على المسلمين بس. الكلام ده أصلا قديم وكلام فاضي، وقلنا إن السيدة عائشة كانت مخطوبة أساسا قبل النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وده دليل على إن ده كان سن الجواز وقتها أساسا. وقلنا إن لو كان الأمر مرفوض كانت قريش هاجت ضد النبي صلى الله عليه وسلم اللي كانوا بيتهموه باتهامات باطلة دايما لأنهم كانوا مستنيين له على أي غلطة. وبعدين لو بتسأل عن رأي السيدة عائشة فشوف رأيها في النبي صلى الله عليه وسلم وكرمه وفضله وأخلاقه معاها، وده برضو موجود في الكتب الإسلامية اللي انت جايب منها الحديث ده. فلو كانت تعرضت لاغتصاب كما تزعم أيها السفيه ما كانتش هتسكت حتى بعد وفاته عليه الصلاة والسلام. ولو انت رجعت لجدتك ده لو انت عارفها أصلا هتلاقيها متجوزة أصغر من أمك وهكذا، وده شيء طبيعي لأن زمان كانت البنت بتتجوز وهي صغيرة جدا. وبعدين شوف أوضاع الهندوس هنا وهنا، وبلاش انتوا تتكلموا عن الزنا والعلاقات المحرمة لأن انتوا آخر ناس أصلا ممكن تتكلموا في الأمر ده. السؤال بقى يا أمة 2 مليار مسلم، وصل بينا الأمر إن عباد البقر والحجر يسبون النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويتطاولون عليه وعلى الإسلام والمسلمين بكل وقاحة. والموقف إلى الآن تقريبا مفيش موقف حقيقي للمسلمين ضد الهندوس اللي بيعتدوا على المسلمين وبقى بيتطاولوا على النبي صلى الله عليه وسلم. وبلادنا الإسلامية فيها آلاف ومئات الآلاف من الهندوس بيشتغلوا وياخدوا فلوس من وراء شغلهم ده، وفي بلادهم بيسبوا الإسلام والمسلمين ويعتدوا على الحجاب والمحجبات، ووصل بيهم الأمر لسب صريح للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. أنا أتمنى وأدعو الكل إن هو يشارك في هاشتاج إلا رسول الله يمودي، والهاشتاج هيكون بأمر الله لمقاطعة المنتجات الهندية والعمالة الهندوسية في بلادنا. الخبر نشر على مواقع كتير ومفيش تحرك حقيقي. موقع الBBC اللي عمل تقرير تحت عنوان النبي محمد واسم إلا رسول الله يمودي يتصدر تويتر بعد تغريدة مسؤول هندي. وزي ما عملت فرنسا عملت الهند، وزي ما المسلمين أدبوا فرنسا وهزوا اقتصادها وخلوا بعض الوزراء في فرنسا طلعوا يقولوا أصل ماكرون ما كانش يقصد، وطلع ماكرون نفسه يبرر ويلف ويدور في قناة عربية عشان يبرر موقفه. نفس الكلام هيتعمل مع الهند، لأن واجب على كل مسلم إن هو ينصر النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويكون أحب إليه من نفسه. تخيل واحد بيشتمك بأبوك وأمك وإنت بتستخدم منتجاته. إلا رسول الله مش مجرد شعارات هتترفع وخلاص، لا ده احنا هنعمل أي حاجة نقدر عليها عشان بس نوقف استهزائهم ضد الإسلام والمسلمين. هنقاطع أي منتج في أي دولة وفي أي مكان نصرة لنبينا وديننا. أمة 2 مليار مش لعبة ومش هتكون لعبة. أي نعم ده تطبيقا لما قاله النبي محمد صلى الله عليه وسلم إننا هنكون غثاء كغثاء السيل، لكن أتمنى فعلا إن احنا نتحرك لله عشان نقف امام الله في يوم من الايام نقول احنا عملنا اللي قدرنا عليه. والاعلام طبعا عامل حنا العبيط بجد، يعني ما نشرش تقريبا عن القضايا دي ومعرفش ايه السبب. الاعلام بتاعنا ممكن يكون مشغول بس اليومين دول بعضو في اتحاد كتاب مصر لان هي اساءت او ان هو اساء لام كلثوم. اليس نبينا اولى بهذه الانتفاضه؟ خلي بالك الناس دي في الهند وغيره لم تتجرأ علينا الا لما تطاول الاعلام والعلمانيين اللي في الإعلام على الإسلام والمسلمين. لما نلاقي علمانيين داخل بلادنا بيتطاولوا على الدين وعلى النبي صلى الله عليه وسلم، وبدأوا بالصحابة ومن قبلهم بالتابعين والعلماء وكل الكتب الإسلامية، فحربنا ضد العلمانيين هي نفس حربنا ضد الهندوس، وكلهم في بعض كذابين. وكل من يسيء لنبينا صلى الله عليه وسلم أو لديننا كلهم نفس السلة ومشوها سلة، كلهم مدفوعين لكره الإسلام. الكلام ده قلناه قبل كده وهو اللي هنقوله دلوقتي، المقاطعة، وهي أقل شيء ممكن تعمله. أنا أتمنى أن كل واحد مسؤول أو غير مسؤول يتحرك
نصرة لنبينا صلى الله عليه وسلم. ده دليل انك انت بس يعني ايه عندك شوية غيرة بتحب بيها النبي صلى الله عليه وسلم. ما دام في حاجة في ايدك وعملتها، دي حجة بس تقابل بيها امام الله او تقف بيها امام الله سبحانه وتعالى. ورغم انها حاجة بسيطة، بس على الاقل عشان تقول لله سبحانه وتعالى ان دفعت بالله اقدر عليه. في ناس كتيرة في الخليج خصوصا يعني بيشغلوا هندوس عندهم. يا اخي سيبهم يروحوا لبلادهم اللي بيسبوا نبينا واستغنى عنهم بمسلمين سواء من الهند او غيره. دي اقل حاجة ممكن تعملها دفاعا عن دينك وعن نبيك والمسلمين. واللي مقاطع بوست واثنين وثلاثة واكتب في الهاشتاج وادعوا الناس لمقاطعة الهند كل شوية بكل الطرق الممكنة سواء عمالة او منتجات او غيره. انت مش هتخسر حاجة لو نشرت الهاشتاج دلوقتي حالا وانا بتكلم، وبعد شوية انشر وفكر الناس بالمقاطعة، وهتلاقي في الهاشتاج صور وفيديوهات انشرها ما بين الناس. فرض على كل مسلم ان هو يواجه عباد البقر بالمقاطعة، مقاطعة منتجاتهم ومقاطعة عمالتهم. ناس كتير قوي ممكن تستقل انها تنشر بوست او تويتة للدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم وتحس انها حاجة بسيطة. يا اخي اعمل ده لله سبحانه وتعالى، ده واجب عليك نصرة لله سبحانه وتعالى ولنبيه صلى الله عليه وسلم. واجب عليك انك انت تقول لا، تبدي اعتراضك. واجب عليك وشك يحمر غيرة للنبي صلى الله عليه وسلم حتى لو بأقل الطرق. بس برضو واجب، دي صور لبعض منتجات الهند ممكن تبقى موجودة في بعض الدول ومش موجودة في دول تانية. فانت شايف اي حاجة مكتوب عليها صنع في الهند ما تشتريهاش، وقول للناس انت مش بتشتريها ليه عشان الناس كلها تعرف. ده فيديو من الكويت لماركت او محل رفع المنتجات الهندية، وان شاء الله انا اتوقع ان في ناس كتيرة هتعمل كده، واللي يعمل كده اتمنى ينشره. الحزب الحاكم الحالي في الهند كانت كل دعاياته قائمة على الهجوم على الإسلام وهدف الحرب والقضاء على الإسلام في الهند. نسأل الله سبحانه وتعالى أن لا يمكنهم من المسلمين، وأتمنى تفعيل المقاطعة بشكل كبير زي ما قدمنا فرنسا. إن شاء الله هيحصل مع الهند برضو عشان ما نبقاش مستباحين للدرجة دي. اعمل اللي تقدر عليه ولا تنسوني من الدعاء. سلام عليكم.